السلام عليكم. اليوم غادي نديرو في هذا الفيديو هذا غادي نديرو دوزيام بارتي ديال بروميير شابيتر في البروغرام ديال دوزيام اني باك بي سي اس في تي اللي هي لا كونسوماسيون د لا ماتيير اورغانيك في لي دينيرجي. هاد البارتي هذا غادي نهضروا فيها على لا ريسبيراسيون سيلولار. دونك لا ريسبيراسيون سيلولار هي سو سون دي رياكسيون شيميك، هي واحد une réaction chimique d'oxydoréduction qui fournit l'énergie nécessaire à une cellule pour fonctionner. اللي هي في la respiration cellulaire كنصايبوا هذيك l'énergie اللي كتحتاجها la cellule باش تفونكسيوني. Donc la respiration libère ainsi l'énergie mise en réserve dans le glucose. هاد la respiration cellulaire كتجبد لينا l'énergie اللي كتكون لينا مخزونه لينا في الجلوكوز وكتحولها لينا في واحد لا موليكول énergétique اللي هي كتستخدمها كلشي لي سيلول اللي سميتها l'ATP. La respiration cellulaire كتوقع لينا في الميتوكوندري. Donc au niveau de mitochondrie, il y a la consommation d'O2, كنديرو la consommation ديال O2, la consommation d'acide pyruvique, la consommation d'ADP API. وهادشي كيخلينا كيسمح لينا اننا نديرو لا سينثيز ديال l'ATP، كيخلينا اننا نصايبو l'ATP. Donc هادشي هذا كيوقع لينا في واحد l'étape principale ديال la respiration cellulaire اللي سميتها l'oxydation respiratoire. فين كتوقع لينا هادشي هذا لا ريسبيراسيون سيلولار اون جينيرال كتوقع لينا في الميتوكوندري. دونك الميتوكوندري هو واحد لورغانيت سيلولار، واحد العضي خلوي. اي لو ليو د لا ريسبيراسيون سيلولار هو البلاصه فين كتوقع لينا لا ريسبيراسيون سيلولار. هو هنا كيوقع لنا واحد لونسومبل ديال لي رياكسيون اللي كتخلي ان هذاك لو بيريفات اللي كيجي لينا من لا غليكوليز انه يدغرادا ويدخل لينا في الرياكسيون دو سيكل دو كريبس ويدغرادا لينا كومبليتمون هذاك لو بيريفات ويجبد لينا الانرجي كامله اللي كتكون لينا في الجلوكوز. دونك لو ميتوكوندري هو معروف لينا بانه لوزين انرجيتيك ديال لا سيلول، هو البلاصه فين كيتصايب الانرجي في لا سيلول. دونك الميتوكوندري هو هذا. دونك هذا الميتوكوندري هذا كيتكون لينا من واحد الممبران اكسترن. هذا الممبران اكسترن ديالو هذا الغشاء الخارجي كيتشبه الممبران ديال السيتوبلازميك بحالو. عنده واحد ممبران انترن. هذا الممبران انترن ديالو هو الغشاء الداخلي اللي كيكون عنده ميز لينا واحد سيرفاس كبير غراس هاد لي كريت. دونك كيكون غادي شويه كيدخل في الوسط تاع الماتريس، وهادو فاش كيدخل كنسميوه كريت. هنا الوسط تاع الميتوكوندري عامر لينا بالماتريس وفيه ADN ديال الميتوكوندري فيه الADN ديالو. عندنا الميتوريبوزوم هما هاد الخضرين هادو، عندو دي غرانيول دونس هما هاد الكحلين. دونك الميتوكوندري قلنا الممبران اكسترن ديالو كيتكون لينا من 40 à 50% ديال لي ليبيد ومن 50 à 60% ديال لي بروتيين. ستركتور ديالو هي كومبارابل ا سيل ديال الممبران سيتوبلازميك. بالنسبه للممبران انترن عنده غران سيرفاس غراس او كريت، يعني غراس دوك لي كريت هو عنده واحد غران سيرفاس و كومبوزي دو 20% ديال لي ليبيد و 80% ديال لي بروتيين. من هاد لي بروتيين هادو عندنا دي كومبلكس انزيماتيك دي ترانسبورتور ديال لي الكترون اللي كيفورم لا شين ريسبيراتوار. وعندنا لي سفير بيدونكولي اللي كتلعب لينا الدور تاع لا تي بي سينثيتاز اللي في المستوى ديالها كيتصايب لينا لا تي بي. بالنسبه للماتريس، في الماتريس بطبيعه الحال الميتوكوندري ما كيدخلش ليه غليكوز، يعني لابسونس دو غليكوز. وشنو اللي كيكون لينا لاسيد بيريفيك. دونك كيكون عندنا لاسيد بيريفيك، كيكون عندنا لا تي بي، كيكون عندنا لا دي بي، كيكونوا البي اي، كيكونوا لي الكترون لي بروتون، كيكونوا لي ان ا دي بلس، ان ا دي اش اش بلس، اف ا دي بلس، اف ا دي اش 2. بطبيعه الحال دي زونزيم فاريي بحال الديكاربوكسيلاز والديزيدروجيناز. هاد الديكاربوكسيلاز اشنو كيدير لينا؟ الديكاربوكسيلاز هو اللي كيحرر لينا CO2. دونك الديكاربوكسيلاز فيما كيبان لي واحد الجروبمون كاربوكسيل COOH اشنو كيدير لينا؟ كيحيد منه هاد CO2 CO وكيليبيريها على شكل CO2. وهاد ديزيدروجيناز اشنو كيدير لنا؟ كاتاليز لا ديزيدروجيناسيون. فاش كيمشي كيحيد لينا هاد لي اش
ل H+ وكيلصقهم في NAD+ والFAD+ باش يتحروا لينا على شكل NADHH+ و FADH2. دونك دابا غادي نهضروا على l'oxydation respiratoire au niveau ديال السيتوبلازم. كما شفنا في البروميير بارتي الجليكوز كيدير لنا واحد لا غليكوليز وكيتحول لينا كيصايب لينا البيريفات. دونك هذا البيريفات هذا كيدخل لينا الميتوكوندري. اول بلاصه كيمشي لنا في الماتريس تاع الميتوكوندري. الماتريس ديال الميتوكوندري كيخصو يدخل الرياكسيون ديال سيكل دو كريبس. وباش يدخل لينا الرياكسيون ديال سيكل دو كريبس اشنو خصو يدير؟ خصو ضروري يتحول لينا الاسيتيل كوانزيم. دونك لي زيتاب ديال dégradation de l'acide pyruvique dans la matrice. La décomposition de l'acide pyruvique dans la matrice se fait en deux étapes qui sont la formation de l'acétylcoenzyme. أول حاجة هي كتكون لنا l'acétylcoenzyme. ثانيا عاد باش كيقدر يدخل لنا في الرياكسيون ديال السيكل دو كريبس. حنا غادي نشوفوه من هنا. دونك عندنا لو بيريفات ندخل لنا هادشي كامل كما قلنا كيوقع لنا في الماتريس تاع الميتوكوندري. دونك اول حاجه كيدخل البيريفات كيجي عندنا واحد الكونزيم، واحد الانزيم مساعد وكيدخل لينا في هاد الرياكسيون. دونك كيليبري لينا واحد CO2 وكيبقى ولي H+ سو فورم كتدخل لينا هاد NAD+ كتخرج لنا NADH+. دونك هاد لو بيريفات كيتحول لينا الاسيتيل كوانزيم اللي كتكون لا فورم ديالو كتكون عندنا CH3. ما كنعرفش نكتب مزيان بهذا. المهم CH3 CO باردون كوا. هاد الاو ديال الكوا خاصها تكون مينيسكيل. دونك هنا البيريفات حنا عارفينو CH3COCOH. دونك تبقى لي ديكاربوكسيلاسيون ديزودروجيناسيون كنحيدو منه CO2 كنحيدو منه ل H+. دونك كتدخل لنا NAD+ كتخرج لنا NADHH+. وبحكا كيقدر انه يتحول لنا الاسيتيل كوانزيم باش يقدر يدخل في الرياكسيون ديال سيكل دو كريبس. هو دابا كيدخل لنا السيكل دو كريبس اشنو كيدير؟ كيتلاقى مع لوكسالواسيتات. باش كيتلاقى مع اللوكسالواسيتات كي ليبري لينا هاد الكونزيم. هاد الكونزيم هذا شنو كيدير؟ كيرجع باش يرياجي لينا مع واحد البيريفات واحد اخر وفحكا كيتحول لينا للسيترات وكيدور لينا في الرياكسيون ديال السيكل دو كريبس. هاد السيكل دو كريبس اشنو كينتج لينا؟ كينتج لينا 3 NADH ولا H+ باردون، وحده FADH2 وحده ATP GTP كتحول لينا الATP وجوج CO2. دونك البيلون ديال décomposition de l'acide pyruvique في الماتريس. On peut écrire l'équation globale ديال l'étape de décomposition de molécules de pyruvate dans la matrice comme suite. عندنا le pyruvate هو هذا CH3COCOH plus 4 NAD plus FAD plus ADP plus PI اللي كتعطينا 3 CO2 كتعطينا 4 NADH H plus كتعطينا FADH2 كتعطينا ATP. هاد ال 4 NAD بليس و 4 NADH H plus هي راجعه لهادو كنجمعوا هادو عندنا 3 في السيكل دو كريبس وعندنا وحده هنا فاش كيتحول لنا البيريفات للاسيتيل كوانزيم. دونك هنا بالنسبه للموليكول وحده ديال البيريفات الا بغينا نشوفوا في الجليكوز كامل كنضربوهم في جوج. دونك pour une molécule de glucose le bilan global de la dégradation de l'acide pyruvique dans la matrice est عندنا 6 CO2 8 NADH H+, 2 FADH2 ou 2 ATP. دونك دابا ملي درنا هادشي هذا رجعناه
درنا لا ريدكسيون ديال هادشي كامل NADH H+ FADH2 دونك خاصنا نجبدوا لينيرجي خاصنا نرجعوهم يتحولوا لينا لا فورم اوكسيدي ديالهم نرجعوهم للحاله ديالهم الاولى باش يقدروا يرياجيو لينا مع الموليكول وحدين اخرين اللي جايين اشنو غيديروا غيدخلوا لينا في رياكسيون ديال لا شين ريسبيراتوار لا شين ريسبيراتوار كدير لنا لا ريدكسيون ديال O2 phosphorylation oxydative. Donc, la chaîne respiratoire est constituée de plusieurs transporteurs. Ce sont des complexes enzymatiques qui participent à des réactions d'oxydoréduction. Donc, la chaîne respiratoire هي كدير لنا واحد فيها مجموعة ديال لي ترانسبورتور مجموعة تاع النواقل اللي اشنو كيديروا هاد النواقل دي كومبلكس انزيماتيك مركبات انزيميه اللي كدير لنا des réactions d'oxydoréduction ou كتغيوكسيدي لنا les composés réduits. Donc هذيك NADH H+ FADH2 كترجعهم للحاله ديالهم الاكسيدي اللي هي NAD+ FAD+. دونك كيحيدوا منهم لي زيليكترون لي بروتون وكيمشيو لينا في لا شين ريسبيراتوار. دونك حنا نشرحوهم هنا عندنا كيجي لنا واحد NADH H+ و كتوقع ليه لوكسيداسيون كرجع لينا الحاله ديالو الاصليه. حنا عارفين باللي الممبران انترن ديال الميتوكوندري هو امبيرميابل H+. دونك الH+ ما يمكنش ليها دوز لينا من هنا. اشنو امتاش تقدر تدوز فاش لي زيليكترون كيكونوا كيدوزوا لينا في لا شين ريسبيراتوار. دونك لي زيليكترون فاش كيكونوا هادين لينا هنا في لا شين ريسبيراتوار في هاد لي كومبلكس هادو كيقدر انه كيصايب لينا واحد الطريق باش يدوزوا منها لي H+. دونك وهما غاديين كيصايبوا كيخليو لينا هاد الH+ دوز لينا هنا من هاد لي كومبلكس. دونك هاد لي H+ كيدوزوا كيقدروا انهم يدوزوا والاموا كيبقاو غاديين حتى كيوصلوا لاكسبتور فينال ديال لي زيليكترون اللي هو الO2. هاد الO2 هذا اشنو كيبقى ليه كيشد لينا هاد لي زيليكترون وكياخذ دي بروتون وكيتحول لواحد موليكول دو. سولون هاد الرياكسيون كنديروا 1/2 O2 plus 2 H+ plus 2 زيليكترون كيعطينا واحد موليكول ديال لو H2O. دونك هنا لي H+ كيدوزوا لينا ليسباس انترممبرانير لي زيليكترون كيمشيو لينا عند لاكسبتور فينال اللي هو الO2 وهاد كتبقى لينا الريوكسيداسيون ديال NADH H+ و FADH H2. هنا واحد الوقت الكونسونطراسيون ديال H+ اللي كتكون لينا في ليسباس انترممبرانير كتولي كبيره بزاف. دونك كتولي لينا كبر من لا كونسونطراسيون ديال H+ في الماتريس. في هاد اللحظه هادي اشنو كيوقع لينا وحنا عارفين باللي الممبران انترن هو امبيرميابل H+. دونك هنا ميمكنش لهم يرجعوا من هنا وحتى ميمكنش لهم يرجعوا من هنا من لي كومبلكس. واخا لي زيليكترون يكونوا غاديين في لا شين ريسبيراتوار ميمكنش لهم يخرجوا من ليسباس انترممبرانير الماتريس. دونك اشنو هي البلاصه الوحيده اللي يقدروا يدوزوا منها هي هاد سفير بيدونكولي اللي هنا فين كيتصايب لينا لا تي بي. دونك هاد الH+ كاملين باغيين يخرجوا من هنا وكاينه غير هاد البلاصه بوحده مثلا حنا عندنا بزاف ولكن قلالين بارابور ا هذاك الكميه تاع الH+ كاملين اللي باغيين يخرجوا. دونك هذاك التدافع ديالهم هنا كيولد لينا واحد الانرجي. هذيك الانرجي هي اللي كتلصق لينا هاد لا دي بي مع هاد لي بي اي وكتصايب لينا لا تي بي. مفهوم فاش لا كونسونطراسيون ديال H+ كتكون لينا كبيره بزاف في ليسباس انترممبرانير كبر لينا من الكونسونطراسيون ديال H+ اللي كتكون لينا في الماتريس. هادوك الH+ كيبقاو كيقدروا يخرجوا لينا غير من سفير بيدونكولي لا تي بي سانتيتاز. هذاك التدافع ديالهم وهما كيحاولوا يخرجوا كيصايب لينا لا تي بي كيجمع لينا لا دي بي مع البي اي باش كيصايب لينا لا تي بي. مفهوم؟ دونك هذه هي لا شين ريسبيراتوار. هذه لا شين ريسبيراتوار كنجيو باش نديروا لوكسيداسيون ديال NADH H+
والاف ا دي اش 2 باش نحولوهم لليطا اوكسيد ديالهم اللي هي الان ا دي بلس الاف ا دي بلس. كنحروا دي زيليكترون اللي كيمشيو لينا في هاد لاشين ريسبيراتوار، كيمشيو لينا في هاد لي كومبلكس هادو هنا كيوصلوا حتى كيوصلوا لاكسبتور فينال اللي هو الاو 2. هاد الاو 2 سولون هاد الرياكسيون 1 دومي او 2 بلس 2 اش بلس 2 زيليكترون كيعطينا اش 2 زو. هادوك لي بروتون كيقدروا انهم يدوزوا لينا ليسباس انترممبرانير بفعل هادوك لي زيليكترون اللي كيكونوا كيتحركوا لينا. مع الوقت كيدوزوا لينا بزاف ديال لي بروتون في ليسباس انترممبرانير و كيولي لينا لا كونسونطراسيون ديال اش بلس في ليسباس انترممبرانير كبر من لا كونسونطراسيون ديال الماتريس اللي كيكون لينا من لا كونسونطراسيون ديال اش بلس اللي كيكونوا لينا في الماتريس. دونك هذاك الشيء كامل دوك لي اش بلس كيقدروا انهم يخرجوا لينا غير من سفير بيدونكولي. دونك هذاك التدافع ديالهم هما كيحاولوا يخرجوا كاملين من واحد البلاصه صغيره، كيولي لينا واحد الانرجي، هذيك الانرجي كتلصق لينا لا دي بي مع البي اي وكتحولها لينا لا تي بي. دونك هذه هي لا chaîne respiratoire. Au cours de la phosphorylation oxydative, la réoxydation d'une molécule NADH+ permet la synthèse de 3 molécules d'ATP. Donc, هنا في هاد الشيء كامل la phosphorylation oxydative كل NADH+ كتصيب لنا 3 ديال الأ تي بي. نديرو لها ان كتصيب لنا 3 و كل اف ا دي اش 2 كتصيب لنا 2. دونك حنا فاش غادي نبغيو نحسبو غنمشيو للبيلون انرجيتيك. مثلا هنا ديال الجليكوز غادي نزيدو عليهم هادوك 2 اللي لقيناهم في الجليكوليز او اللي عندنا هنا 10. دونك غادي نضربو 10 فوا 3 تعطينا 30. و غادي نضربو هاد 2 في 2 تعطينا 4. عندنا هنا 2 ديال الأ تي بي وغنزيدو عليهم 2 ديال الأ تي بي اللي لقيناها في الجليكوليز. دونك هنا 4 هي 8 30 هي 38. Donc, la respiration cellulaire est une voie métabolique productrice d'énergie. واحد لو voie métabolique واحد الطريقة استقلابية كتنتج لنا طاقة. Il se déroule en milieu aérobie. خاص ضروري يكون واحد الميليو aérobie، خاصنا ضروري la consommation d'O2 pour oxyder le glucose et le dégrader complètement. كنديرو لا ديغراداسيون كومبليت ديال الجليكوز، يعني الجليكوز ما كيبقى فيه حتى شي سبستانس اورغانيك، كيخلي لنا غير دي سبستانس مينيرال اللي ما فيهمش لينيرجي اللي هما CO2 و H2O. Cela permet la libération de l'énergie contenue dans le glucose. هادشي هذا كيصيب لينا soit 36 soit 38 ATP. و البيلون انرجيتيك الاولى ليكواسيون جلوبال ديال لا ريسبيراسيون هي هذه. نقدروا نقولوا باللي عندنا C6 H12O6 plus 6O2 غادي تعطينا 6 CO2 6 H2O و الانرجي اللي هي soit 36 soit 38. 38 ATP في الحاله الا كانت عندنا
لا نافيت مالاتاس باتات. المهم هادي غير معلومه باش تعرفوها. هنا الان ا دي اش بلس اللي كيكون لينا في اللي كيتصايب لينا في لا غليكوليز كيدخل لينا كامل، كيدخل لينا كما هو الميتوكوندري. نكتبوا لها غير اش 2. وفي الحاله الثانيه في لا نافيت غليسيرول تري فوسفات، هاد الان ا دي اش 2 كيتحول لينا الاف ا دي اش 2. نكتبوا لها غير اف 2. دونك هنا فاش كيتحول لينا ما كيقدرش يدخل هو بالصيغه ديالو الاصليه اللي هي الان ا دي اش 2، كيتحول لينا الاف ا دي اش 2، وفي هكا كنتعاملوا معاه على اساس انه اف ا دي اش 2. دونك هذوك جوج بلاص ما نزيدوهم، مثلا هنا زدنا جوج هنا على الان ا دي اش بلس، هنا غادي نزيدوهم هنا تولي عندنا هنا 4. دونك فاش غادي نضربو هنا غادي ناخذوا 8 نضربوا 8 في 3، غادي نضربوا 6 باردون هنا عندنا جوج تولي عندنا 4، نضربوا 4 في جوج، وعندنا هنا جوج ا تي بي، وعندنا جوج ا تي بي عاوتاني في لا غليكوليز. دونك المجموع ديال هادشي كامل غادي يعطينا 36 ا تي بي. مفهوم؟ دابا les étapes ديال la respiration cellulaire sont les suivants. اول حاجه في la respiration cellulaire بطبيعه الحال خاص توقع لنا لا غليكوليز. توقع لنا لا غليكوليز فين توقع لنا في السيتوبلازم، بحكاك توقع لا ديغراداسيون ديال الجليكوز وكتحول لينا البيريفات. هذاك البيريفات اللي حصلنا عليه في الجليكوليز كيقدر انه يدخل لينا الماتريس ديال الميتوكوندري باش كيتحول لينا اولا لاسيتيل كوانزيما باش يقدر يدخل لينا لي رياكسيون ديال السيكل دو كريبس. في السيكل دو كريبس كتوقع لنا ديغراداسيون كومبليت ديال لو بيريفات، كتوقع لنا لا ريدكسيون ديال O2 وكتوقع لنا لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف la chaîne respiratoire qui se déroule dans le membran interne ديال الميتوكوندري. مفهوم؟ الريدكسيون ديال O2 والفوسفوريلاسيون اوكسيداتيف هادشي كيوقع لنا في الممبران انترن ديال الميتوكوندري. الفورماسيون ديال الاسيتيل كوانزيما والسيكل دو كريبس كيوقعوا لنا في الماتريس تاع الميتوكوندري. الجليكوليز كتوقع لنا في السيتوبلازم ديال لا سيلول. دونك بطبيعه الحال حنا عارفين ضروري ما توقعش شي وحده باش انها توقع لنا وحده اخرى. الا ما وقعش لينا لا غليكوليز دونك الجليكوز ما يقدرش يتحول لينا لو بيريفات، دونك ما يقدرش يدخل لينا الميتوكوندري. والا هذاك البيريفات تحول لنا الجليكوز تحول لنا البيريفات ودخل لنا الميتوكوندري. الا ما تحولش لنا لاسيتيل كوانزيما ما يقدرش يدخل لنا في السيكل دو كريبس. الا ما دخلش السيكل دو كريبس ما نقدروش نديرو لا شين ريسبيراتوار، دونك ما نقدروش نصيبوا الانرجي. مفهوم؟ هادشي هو لا ريسبيراسيون سيلولار اون جينيرال. غيبقى لينا لا فيرمونطاسيون والروندمون انرجيتيك ديال لا ريسبيراسيون ديال لا فيرمونطاسيون. هادشي غادي نشوفوه في لا ديرنيير بارتي ديال هاد الدرس هذا.